سقطت اليوم الأربعاء طائرة مروحية بالقرب من منطقة السعيدية في بوهارون بولاية تيبازا غربي العاصمة الجزائر. وأصدرت وزارة الدفاع الجزائرية بيانا بخصوص حادث سقوط مروحية عسكرية تابعة لحرس السواحل قبالة سواحل بوهارون بولاية تيبازا. وجاء في بيان الوزارة أنه أثناء القيام بمهمة طيران تدريبية تقنية صباح اليوم الأربعاء 16 ديسمبر 2020 وفي حدود الساعة 11:25 سقطت مروحية بحث وإنقاذ عسكرية من نوع MS-25 ميرلان تابعة لقيادة القوات البحرية في عرض البحر على بعد 0.02 ميل بحري شمال غرب ساحل مدينة بوهارون بولاية تيبازا، مما أسفر عن استشهاد الملازم الأول بوزيدة نور الدين أحد أفراد طاقم الطائرة المتكون من 3 ضباط، فيما لا تزال عملية البحث جارية عن الطيارين الآخرين حيث تم تسخير وسائل البحث والإنقاذ. ووثق أحد المواطنين لحظة سقوط الطائرة المروحية في عرض البحر بالقرب من منطقة السعيدية في بوهارون. فقناة حسن القنطرة تتابع هذه الوضعية الكارثية للطائرة الجزائرية وهي تسقط في عرض البحر. هذا الفيديو أنجزه أحد المواطنين الذي كان يتواجد بالمنطقة. حسن الجزائري مراسل الغد. حسن، ما التفاصيل لديك حول هذه الحادثة؟ نعم أحمد، في حدود الساعة 12 زوالا بالتوقيت المحلي للجزائر سقطت مروحية لحد الآن تفيد بعض المعلومات بأنها مروحية عسكرية بالقرب من منطقة سعيدية في بوهارون في ولاية تيبازا التي تبعد حوالي 40 كيلومتر عن الجزائر العاصمة. وقد وثق أحد المواطنين لحظة سقوط الطائرة عبر هاتفه النقال والذي يظهر سقوط المروحية مباشرة داخل البحر. وقد أوفدت الآن طواقم الحماية المدنية أوفدت طواقم الإنقاذ نحن نتابع هذه الصورة الآن وأنت تحدثنا حسان. للبحث في ملابسات الحادث. طيارة حوتنا راح تطيح، راح تنفضح. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.